عزيزي المتصل، الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق التغطية. الرجاء ترك الرسالة بعد سماع الصافرة. بنت فيروز خانم عم تحكي. في إلي رسالة للعبة زواجي الممل. صح أنا ما حبيتك، كنت تسلاية لإلي وبس. أنت كنت بالمكان اللي أنا بدي إياك فيه. هالمرة وعد، أنت انتهيت بالنسبة لإلي. رح أمحي أي أثر إلك جواتي. عزيزي المشترك، لديك رسالة صوتية. بنت فيروز خانم عم تحكي. في إلي رسالة للعبة زواجي الممل. صح أنا ما حبيتك، كنت تسلاية لإلي وبس. أنت كنت بالمكان اللي أنا بدي إياك فيه. هالمرة وعد، أنت انتهيت بالنسبة لإلي. رح أمحي أي أثر إلك جواتي.